تيشيرتات، لا قمصلة ولا بلوزات. شقد ردت حاولت اكشخ قدام البنات، البس واكشخ البس واكشخ البس قاط البس قاط، البس واكشخ البس واكشخ البس قاط البس قاط. من زبون من زبون من زبون. Yeah. T-shirt لا، black hoodie لا، زي قميص blue jeans و tennis shoes لا، طيب tank top و short و sandals لا، قلبية خليجية وشفقة لا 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 لا. كبرنا وصرنا لازم نلبس ما يعجب الناس، مو معقول اطلع زلاطة بالتخرج والاعراس. بالاساس انا شخصية class، ماني شخصية creepy، قميص ادائي قطر. يسعد لقطك يا حبيبي.